L'équipe سبحان الله، هي شعلت الحمراء. روح ادخل، روح اركب. هي شعلت الحمراء. فكرت انسان قال لي ايمن شوف لي affaire في بليده، شوف لي affaire دار شابه، بلاصة شابه. والله هذه البلاصة شابه بزاف، صح شابه بزاف. شوفوا الطريق شحال عريضة، طريق عريضة، المساجد معمره مساجد، صح. من هنايا كي تهبط في الهبطه هذه وين تخرج؟ تخرج direct في الطريق التحتانيه تاع l'autoroute بوفاريك، ومن تدخل للجامعة. هنا راني بين قرواو وحي فتال. حي فتال راهي جاية على اليمنى، راهي غير منا في الدورة حي فتال. من هنايا كاين واحد الراقي شيخ رابح هو معروف في الربعه طرق هنايا، هاي هنايا الربعه طرق، صح. الفيلا هذه affaire مولاها راهو يقول لكم باللي نعطي لكم direct ال numéro téléphone تاعو، دوك نحطوه لكم. Bon هو شراها في الثمانينات، هو وليد البيار، صح. Déjà هو الشاري اللي قال لي شوف لي l'affaire، والله غير يسكن في البيار. هايا زيد قال لي كاش affaire ولا قول عليها. Bon انايا عجبتني، علاه عجبتني؟ ما فيهاش صريف بزاف وسومه شابه وكبيره بزاف، صح. شحال فيها؟ فيها 6 ايران، 6 ايران، صح. مبنية 200 وزيادة، النص الاخر كامل راهو برا. شغل هذه الدار واش لازم لك دير لها خاوتي؟ تبعوني مليح. شو ال jardin تاعها شحال كبيرة. هنايا دير بلاصة المنطقة واش يديروا بزاف، يديروا sondات. sondات كي دير sonde هنايا تولي تدخلك الدراهم كل يوم، تدخل لك 500,000 ولا 700,000 الدار هذه. تخرج tuyau تحفر هنايا معايا، تخرج tuyau كيما الجيران كاع دايرين، يجوا citerne تاع الماء تعمر. سما هذه investissement، تكري الكراج تاعك، تكري البراطم هذوما وراك تدخل في الدراهم. هذه الدار ما راهيش غالية بزاف، السومه تاعها شابه. طلعوا لنا تشوفوا ال live، نعطيكم direct ال numéro téléphone، partagez لنا، ديروا لنا les j'aime، les commentaires شابين. دوك نعطيكم كامل المعلومات، ما قلنا نعطيكم كاع المعلومات، صح نزيد لكم. الكوار تاعها réglo. زيد الدار ها هي قدامكم، بسم الله. الدار هذه تنجم تسكنها بصح تحب تعاودها تعاودها، ها هي normal. فيها faïence شنابر كامل بالتواقي كيما راكم تشوفوا، تواقي normal عاديين، faïence عادي كيما دوك هما ماهمش ساكنينها. دار عادي ماهيش بلاكارات تاع nettoyage، مازالها carrelage، plafond normal، كلش simple، دار simple. تحب تعاود تقلبها هذيك شغلك، تحب ترجعها فيلا بلا piscine شغلك. حاجة الشابة هنايا واش كاين؟ جارك لي منه مش راح يطلع، ما راهوش رايح يبني، صح. تسمى هنايا واش عندك؟ ما عندكش هنايا تخدم بها ولا عفسه، لازم تسمى هذه الجهة راك مريقل فيها، دير تواقع على راحتك. جارك لي مليح كيف كيف، صح. السومه السومه السومه. Bon جيت نطلع la terrasse، ما كنا نطلع la terrasse خرج normal، la terrasse عادية. نعطيكم numéro téléphone تاع مولاها direct. عندك دخله تاع الكراج وحدها من هنايا، وعندك دخله تاع باب ليها وحدها، وعندك دخله وقت اخرى من هنايا. ما عندك ثلاث دخلات، عندك دخله من لهيه ودخله منا ودخله منا، صح. شيخنا خاوتي طلعوا لنا ال live، partagez، ابعث صحابك. اعطيني شو numéro التليفون نحطوه في ال live. لا لا ماركيهولي في التليفون. الحومه هائلة خاوتي، حومه calme. يلا السومه السومه. هذا السيد كان يبيع فيها ب4 ملاير وكانوا طايل له 38، وراه يبيع فيها اقل من 38. و l'affaire باش تصيب دار كبيرة هكايا وتصيبها بالسومه اللي راح يعطيها لكم. عيط له في التليفون خويا العزيز وسقسيه وهضر معاه. ها هو 05 50 05 2 3 23 57. Numéro téléphone تاع مولاها هذا هو خالتي، عقار بدون وسيط. Direct نعطيك numéro تاع تليفون تاع مولاها، عيط له. الجيران هايلين والله غير باش شريتها فيلا هكا 6 ايران، الغاز تريسيتي، الماء من صبحتك تصبح مريقل. عندك دخله تاع الكراج تاعك هاي وحدها، عندك دخله تاع الدار، عندك دخله من الكراج، عندك هنايا تنجم تزيد تبني، هنا تنجم تزيد تبني. عندك هنا كاين اللي راهم بانيين هنايا 4 étages 5. راك معايا؟ تشريها ب 3 ملاير وشوية صرف، ça dépend انت والمفاهمه تاعك معاه. تشري 6 ايرام 3 ملاير وشوية صرف، بلاصة l'autoroute قدامك، قدامك راهي هنا l'autoroute، تخرج direct، تخرج بني مراد تروح حي فتال، حومه calme. الجوامع ما كاش بلاصة معمره جوامع كيما هذه. هاو مسجد، مسجد منا، مسجد منا، معمره مساجد. زيد كاين كلش قدامك. مرحبا بكم خاوتي وربي يحفظكم وتبقى.